قلبي مساء الخير عليكم ورجعنا لكم، ومساء العافية و15/7 وطلباتنا مستمرة. وخابرنا محمد ياسر هسه من السيديه وقال لي سيد حضر لي 4 مناسف عجبنا هذن لان عندي خطار، بس شوف لي الحلقوم، صلوات على محمد وال محمد، وشوف لي الدجاج الذبح العراق ابويا، اطلبها من مطعم كباب سيد باسم ولا تختار بالخطار ابويا، تجهيزاتنا مستمرة طبعا. شوف لي شوف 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 عنده هسه 7 4 طلي هسه، وعنده 5 4 من هنا، هذا بالصينيه الدائريه، صلوات على محمد وال محمد، تجهيزاتنا ابويا مستمرة، اطلبها من مطعم كباب سيد باسم ولا تختار بالخطار. مو بس هاي، تعال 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 اعطيني اعطيني دباوع دباوع، قال لي سيد حضر لي سمكتين. اكو جماعة عندي يحبون السمك، شوف لي الحلقوم بس باوع، صلوات على محمد وال محمد، اريد اشوفك الحلقوم بويا، شوف لي الحلقوم بس، شوف شوف لي شوف لي الترتيبات بويا، شوف لي الترتيبات، مو بس هاي كابتن نورس، تعال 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 هنا تعال هنا تعال هنا تعال هنا، انت لا تحتار بالخطار بويا، افرش سفرتك، صلوات على محمد، وهاي الحلويات بويا، وهاي المقبلات، وهاي اللبن، وهذا الخبز، واطلبها من مطعم كباب سيد باسم ولا تحتار بالخطار، وتجهيزاتنا مستمرة، ويبقى لحم الخروف شبيه عمي، صلوات على محمد وال محمد. مع.